لا حول ولا قوة الا بالله. رجعت غسالتنا تضيق الملابس. يا هالغسالة هذه اشتري ملابس اجي عقب 3 اسابيع البسهم ضيقة. يا غسالتنا هذه الظاهر لازم نعطيها منجارة. اروح حق ابوي اقول له يا يبا الغسالة خربانة تضيق الملابس. يقول لي ما لها شغل الغسالة، سكر حلجك الغسالة تتصلح. اقول له ما لها شغل، يبقى ما في علاقة، حلجي ما لها شغل بالغسالة. يقول لي انت جرب. اقول له لا، اقول له الظاهر غسالتنا تحتاج